من العام الاول يعني كانت القناة هي اللي شهرتنا. يعني حقيقة انا شخصيا ما كانوش يعرفوني الناس، كنت صح كنت يعني نلقي دروس في مدارس، يعني كنت prof de pâtisserie chocolaterie، بصح ما كانوش الناس يعرفوني. من قناة سميرة تعرفت يعني، ولا كما يقول وليت شوية مشهورة. alors وين نخرج يعني صح يلاقوك الناس، يعني même في l'étranger، j'ai remarqué même في l'étranger. تواضع يا حبيبي. لا لا، même في l'étranger والله، يعني في l'étranger غير عرفوني الناس، يعني وشنو يعني كيف يقولوا المغتربين الجزائريين ولا العرب، يعني صح عرفونا، يعني personnellement عرفوني. الحمد لله.